كبر دماغك وسيب الناس تستعبط عليك شويه. مش لازم تبين لكل اللي حواليك انك لاقط وفاهم كل تصرفاتهم وعارف هم بيعملوا ايه. خليهم يحسوا الاحساس اللي هم عايزينه. اصلا كل ما هتبين للي حواليك انك لاقطهم وفاهمهم وعارف هم بيعملوا ايه، الموضوع ده بيضايقهم بزياده وبيحرجهم جدا. خليك كده زي المؤلف اللي قال في الفيلم واتفرج عليه، عارف كل كلمه هتتقال وعارف كل مشهد هيحصل فيه.